الصف وحيوا دكتورتنا، بنت الحسب والنسب والطيب، بنت الحسب والنسب والطيب. من امها تاخذ الهيبة ما فيه شكه ولا ريبه، بلقيس يا حي طاريها اللي لها العز عنواني، اللي لها العز عنواني. والابراع المواقف عبد الوهاب وفي مدح تشريفي، رجال يسوى 100 رجال ما فيه رجل ما يدري به، ما فيه رجل ما يدري به. يا قل مثله مع الاجناس، المجد والطيب له نبراس، في ماضي الوقت والحاضر عبد الوهاب اللي على القمه، عبد الوهاب اللي على القمه. حسام في ربعه آلات تام، لا صار في دروبهم عايق، حزامهم لابد المواقف، فيه الشجاعة وراثية، فيها الشجاعة وراثية. ومها في اخوها محمد تفخر، الرعى الصدر والوفا يظهر، بارك لها ويهدي التهاني، مبروك يا اختي من الاعماق، مبروك يا اختي مها من الاعماق. تخرجت يا هلا والله ام الحسن والفخر كله، والعز والمجد كاسيها مها عبد الوهاب التام، مها عبد الوهاب التام. والراس طايل على هالروس، تخرجت بالبكالوريوس، صفو وحيوا دكتورتنا، بنت الحسب والنسب والطيب، بنت الحسب والنسب والطيب. من امها تاخذ الهيبة ما فيه شكه ولا ريبه، بلقيس يا حي طاريها اللي لها العز عنواني، اللي لها العز عنواني. والابراع المواقف عبد الوهاب وفي مدح تشريفي، رجال يسوى 100 رجال ما فيه رجل ما يدري به، ما فيه رجل ما يدري به. يا قل مثله مع الاجناس، المجد والطيب له نبراس، في ماضي الوقت والحاضر عبد الوهاب اللي على القمه، عبد الوهاب اللي على القمه. حسام في ربعه آلات تام، لا صار في دروبهم عايق، حزامهم لابد المواقف، فيه الشجاعة وراثية، فيها الشجاعة وراثية. ومها في اخوها محمد تفخر، الرعى الصدر والوفا يظهر، بارك لها ويهدي التهاني، مبروك يا اختي من الاعماق، مبروك يا اختي مها من الاعماق، مبروك يا دكتورة من الاعماق.